إزاي رسام يقدر يرسم بيده اليمين وبعدين يقولك لأ هجرب الشمال ويكمل بيها؟ إزاي حد ممكن يقلب العالم بالفن وهو لسه طفل؟ تعالوا نروح في رحلة فنية غريبة شوية نحكي فيها عن رسام مش بس غير شكل لوحة لكن كمان غير شكل العالم. بابلو بيكاسو اتولد سنة 1881 في مدينة مالاجا بإسبانيا، بس الغريب إنه وقت ولادته الممرضة اعتقدت إنه مات وسابوه شوية لحد ما جه عمه وكان دكتور نفخ فوشه شهيق جامد، فالولد رجع للحياة. من أول لحظة كان بيكاسو عنده علاقة خاصة جدا بالحياة والموت، وده انعكس على فنه بعدين. كان أبوه رسام بسيط بيعلم الرسم في مدرسة فنية، ولما بابلو كان عنده 7 سنين بدأ يرسم معاه، ولما وصل لعمر 13 سنة رسم رسمة عصفور. على قد ما كانت متقنة أبوه ساب الفرشة وقال له أنا مش هرسم تاني، الفرشة دي ليك. تخيل أب يستقيل من فنه عشان ابنه أبدع أكتر منه. في سن 14 دخل بيكاسو أكاديمية للفنون في برشلونة، وكان أصغر واحد فيها. ومش بس كده، ده كمان خلص اختبار مدته شهر في أسبوع بس، وبهبل من الدكاترة قالوا له أنت متأكد إنك مش راجل كبير في جسم ولد؟ بس رغم كل ده بابلو كان زاهد في التعليم الكلاسيكي، كان بيشوف إن القواعد بتكبل الخيال وإن اللوحة مش لازم تكون صورة طبق الأصل من الواقع، وده خلى ناس كتير تستغرب وتنتقده. في أوائل العشرينات من عمره سافر باريس، وهناك حصلت حاجة غيرت فيه كتير. صديقه المقرب مات منتحر، وبيكاسو دخل في حالة حزن رهيبة. بدأ يرسم لوحات كلها باللون الأزرق وشخصيات حزينة فقيرة تايهة. الناس سمت المرحلة دي الفترة الزرقاء، بس هو ما كانش بيرسم الحزن بس، هو كان بيحط قلبه في كل ضربة فرشة، وكأن الحزن له لون وكان لونه أزرق. بعدها بفترة قابل فنان اسمه جورج براك وبدأوا يرسموا سوا، بس بدل ما يرسموا اللي بيشوفوه قرروا يرسموا إزاي بيشوفوه، كأنك بتشوف الكوباية من فوق ومن الجنب ومن جوه في نفس الوقت. وده كان ميلاد المدرسة التكابية. الناس قالت عليهم مجانين، لكن بعد سنين بقوا عباقرة. وأشهر لوحاته في الفترة دي كانت لوحة أنسات أفينيون، 5 سيدات مرسومين بشكل غريب وجوههم شبه أقنعة أفريقية. الناس كانت مصدومة وقالوا له إيه ده؟ دول بني أدمين ولا كائنات فضائية؟ لكن اللوحة دي كانت بداية ثورة فنية غيرت شكل الفن الحديث. في أحد الأيام دخل عليه ضابط نازي خلال الحرب ولقى عنده لوحة جورنيكا، لوحة ضخمة مرسوم فيها حصان بيصرخ، ناس مشوهين وصرخات حرب. الضابط قال له أنت اللي عملت دي؟ فرد بيكاسو بهدوء وقال لأ، أنتوا اللي عملتوها. الرد ده انتشر زي النار وبقى رمز لمقاومة الفن في وجه العنف. بعد الحرب بيكاسو فضل يرسم كل يوم، بس بدأ أسلوبه يتبسط أكتر. قال مرة قضيت حياتي أحاول أرسم زي الأطفال، وبيكاسو كان دايما شايف إن الطفل اللي جوانا هو أصدق فنان. توفى بيكاسو سنة 1973 عن عمر 91 سنة. ساب وراه أكتر من 50,000 عمل فني، رسومات، منحوتات، خزف وكل حاجة تتخيلها. وكان بيقول أنا ما قدرش أستنى الإلهام، هو اللي لازم يلاقيني وأنا شغال. بيكاسو ما كانش بس رسام، كان إنسان بيجرب، بيغلط، بيحس وبيحاول يفهم العالم بطريقته الخاصة. عشان كده فنه لسه عايش زي ما يكون لسه بيتنفس لحد النهاردة. لو عجبتك القصة ما تنساش تعمل لايك، شير وسبسكرايب للقناة. سلام.